مساء الخير متابعيني الكرام. اليوم جت وياكم ماما انو تسوي لكم شوربة الحامض شلغم. شوربة الحامض شلغم او كبة الشلغم. اصدقائي، هي عبارة عن شلغم قشرته بهاي الطريقة وقطعته بهذا الحجم، وعندي سلق عندي بقى من الدولمة هم قطعته بهذا الشكل، وعندي حبة بصل وشوية من البقوليات، حمص مجروش وتمن منقوع ومعجون وطماطاية حسب الرغبة والملح، وهاي بدال الفلفلة بدال التوابل حاطتها. واللي تحب تسويه على اللحم عادي تحمس اللحم نفس الطريقة. هسه راح اسويها بس تضيف اللحم، بس هو مال كبة، يعني انا اضيف بيه كبة. هسه الكبة مالتي هسه راح الفها، بس احطها على النار المكونات وابدي الف الكبة. وهاي رتولة سلم عليكم، يلا سلمي رتولة، شويش ضايجة يلا. يلا حضيف قليل من الزيت، اذا لحم بيها بدون زيت، تعرفون انتو الطبخ مالتي انا ما اسوي الزيت، ما استخدمه. هسه اضيف البصل. طبعا انتو تعرفون طبخوها هاي الطبخة لان هي هاي اكلة الشتاء، بس انا حبيت اعلم البنات اللي هسه وهن متزوجات واي يسألوني يقولوا لي ماما انه نزلينا الطبخ لان احنا ما نعرف. بس انا عندي بالعائلة ما يحبون هاي الاكلة، سويت لهم دولمة بقى قلت لكم السلق، فها انا احبها شوية لان صدري اقح اليوم صبحت. سيحمس عندي البصل يصير لونه اشقر، اضيف الشلغم. انا هاي الطريقة طبعا اسويها. هسه راح اضيف الشلغم هذا، بسم الله. صلى علي الحركة مال الطباخ. اكو بعض الناس تخلي الشلغم تسلقه وحد، ما يصير ينسلق الشلغم، ولازم يبقى الشلغم يعني شوية بارز لان هي الاكلة اسمها حامض شلغم، وما ينثرم ناعم كلش. هسه شوي راح اخليه يحمس واتواصل وياكم. شوفوا حبايبي حمس عندي بهاي الطريقة. هسه راح اضيف هاي الطماطاية حسب الرغبة، اذا يعجبش تخليها، ما يعجبش عادي. شوية احبها الطماطم الاكل لان تعطي نكهة للاكل. هسه ايش راح اضيف اصدقائي؟ راح اضيف السلق. رتولة هسه حبيبتي ضفت السلق شوية هم ياخذ له حمسة، واضيف باقي المكونات بتواصل وياكم. حمس عندي السلق. هسه ايش راح اضيف؟ هذا التمن المنقع، هي هاي طبعا كلش مفيدة الأكلة للأطفال لأن هاي كلها فيتامينات. بس هاي عندي الحمص من المنقوع، هسه ايش راح اضيف عيوني؟ راح اضيف المي. بسم الله الرحمن الرحيم. هسه هذا المي خليته حتى المكونات كلها تستوي، وبعدين اضيف المعجون. استوى عندي كليتها التمن والحمص والشلغم كليتها استوت عندي هاي المواد. هسه ايش راح اضيف؟ المعجون. هاي خاشوقة وهاي خاشوقتين، واضيف الملح في ذنوب. الملح انتي بعد تحددين القياس مالته. يعني هاي طريقتي اللي اسويها بالحامض شلغم. سأضيف المي. بسم الله الرحمن الرحيم. ليش ضفت مي هواية؟
لان هذا كل ما يثخن يعني يفور يثخن. ليش يثخن؟ لان بيه تمن. تعرفون التمن يذب النشا مالته كليته. وهم اتواصل وياكم وانا اخلي الكبه. هاي هسه بدا يفور ويستوي عندي. هسه ايش راح اضيف؟ راح اضيف الكبه. هسه لفيت هاي الكبه بهذا الحجم. بسم الله. اخليها هم تفور وياه وتستوي الكبه. قلت لكم هي يعني ليش سويتها خفيفه؟ لان كليتها راح تذب النشا مالتها. الكبه راح تذب النشا، ثم يذب النشا كليتها. هسه اكمل الكبه. هاي طريقتي اني احبائي اصدقائي. الفلفله راح اضيفها حتى لا تذب طعم حار هوايه، ضفتها بالاخير. او كبة الحامض. وهاي النتيجة. هاي الكبة وهذا الشلغم كليته مستوي. وهذا التمن والحمص شوفوها. خل اذوق طعمها. لذيذ يخبل عشتيدي. تعصرون فوقها النارنج او الليمون، لان هي حامض اصلا، يقولوا لها حامض، فلازم تعصرين فوقها شي. والف عافيه على الشافه وعلى راح ياكلها وعلى طلبها. وشكرا. ولا تنسون حبايبي اللايكات، كثروا لي من اللايكات حتى اللي ما يدخل بقناتي ويعرفها من اللايكات من راح تصعد يعرفها. وشكرا لكم.